إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس لاكسيس للمبتدئين. إذا اليوم غادي نشوفوا إن شاء الله في لا كرياسيون دي فورمولير. غنشوفوا مثلا من بعد ما كريينا هذا الفورمولير بهذا لا ميثود هذه، مثلا بغينا نزيدوا اون زون دو ليست هنايا لتحت فيها لا ليست ديال لي كونتاكت ديال ان كليون. دابا هذا الفورمولير اللي كريينا راه غير ديال لي كليون. دونك شاك كليون كما قلنا في لا ريلاسيون غادي نفيرميو هذه وغادي نمشيو لي ريلاسيون. دونك شاك كليون شاك اوتي دو باز دوني شاك كليون قلنا عنده بزاف ديال لي كونتاكت كليون. دونك الا بغينا ندخلوا لا طابل كليون وغادي نجيو باغ اكزومبل لهاد لو كليون 6 مثلا، دونك غادي نلقاو عنده باغ اكزومبل دي كونتاكت كليون. دونك هذا ما فيش هذا ما فيش. دونك باش نجبدوهم مثلا نحاولوا نسيزيو دي كونتاكت كليون هنا. دونك عندي واحد جوج ثلاثة، غادي نزيد باغ اكزومبل ندير النيميرو دو كليون هنايا، مثلا غادي نعطيه هنايا 6 وندير هاد سوميطا وندير هنا عاوتاني سوميطا، وهذه غادي ندير لها سوسيتي ماروك باغ اكزومبل ونسجل لي دوني ديالي وغادي نكمل ان شاء الله. دونك ملي غنجي لهنا لا طابل كليون غادي نلقى في 6 غادي نعاود نفيرمي باش ناكتواليزي لا طابل ديالي. دونك لا طابل كليون في هاد سوسيتي ماروك باغ اكزومبل راه فيها مادموزيل كونتاكت كليون مادموزيل يونس ام ال باغ اكزومبل، ولا سوسيتي سوميتا اس ا غادي نلقاو فيها دو كونتاكت هما مسيو عزيز خالد اي مدام حسن خديجه. دونك هادو خصني نلقاهم عندي في لي سو فورميلير ولا لا زون دو ليست اللي بغيت نكري. دونك باش نكريو هاد لا زون دو ليست غادي نفيرميو هاد الشيء ونفيرميو لا بارتي ريلاسيون وي. دونك غادي نجيو الفورمولير ديالنا وغادي ندخلو له اون مود كرياسيون. دونك من بعد ما دخلنا له اون مود كرياسيون غادي نجيو لهنا لهاد لونغلي كرياسيون غادي نشوفو فيه اون زون دو ليست. دونك زون دو ليست هي هذه. دونك الا لاحظتو هنايا غادي نهزوها وغادي نكريوها هنايا غنحطوها هنايا. دونك هنا عطانا لاسيستون قالنا cet assistant crée une zone de liste qui affiche une série de valeurs que vous pouvez sélectionner. Donc هنايا je veux que la zone de liste extraire les valeurs d'une autre table ou requête. Donc باش نكريو هذه من الأحسن نديرو انولي ونديرو نكريو ان زون دو ليست. غادي نحيدو اول شيء هاد لاسيستون كونترول باش نكريو ان زون دو ليست بلي بروبريتي ديال هاد لا زون دو ليست حسن. دونك غادي نجيو لهنا غادي نديرو لها بحال هكا. دونك باش ما يعطيناش هاد الميساج وغادي نجيو لو تيتر ديالها. دونك غادي نقرب هنايا شويه باش يبان ليا. دونك غادي نجي دونك نحز هذا شويه وغادي نجر هاد لو تيتر غادي نديه هنايا باغ اكزومبل وغادي نسميه لا ليست دي كونتاكت كليون مثلا. دونك ها هي لا زون دو ليست ديالي. دونك بقى ليا غير نعمرها بلي دوني. دونك باش نعمرها بلي دوني غادي نمشيو لي بروبريتي وغادي نمشيو لدوني وغادي نمشيو نقلبوا على الكونتوني. دونك كونتوني عندي لا طابل كونتاكت كليون. دونك لا طابل كونتاكت كليون هي هذه. دونك من بعد غادي نشوف شنو غتعطيني. دونك غادي نجي لهنايا غادي نكري اون روكيت على هاد لا طابل كونتاكت كليون. دونك غادي نمشي للجينيراتور ديال لي روكيت وي وغادي نكري هاد لا طابل. دونك نكري هاد لا روكيت. دونك اول حاجه غادي ناخذ لو نون لو برينون ولا فونكسيون ديالو وغناخذ هاد النيميرو كليون. دونك نيميرو كليون. دونك علاش غناخذ هاد النيميرو كليون غادي نشوفو من بعد علاش. دونك غادي نجي نيكزيكوتي لا روكيت ديالي. ها هما عطاوني لي كونتاكت كليون ديالي ها هما بهاد الميثود. دونك غادي نجي لهنا غادي نفيرمي نسجل وغنفيرمي لا روكيت ديالي وغادي نجي نشوف نكونسلتي ندير لو مود دافيشاج ديالي هنايا. دونك ها هو الكونتوني ديالي دخل نسجل ونافيشي. دونك الا لاحظتوا هنايا عطاني لا ليست
فيها 3 ديال لي نون. دونك 3 ديال لي نون ما فيهاش لي برينون وما فيهاش لي فونكسيون. دونك غادي نحاول ندخل عاوتاني اون مود كرياسيون وغادي نمشي الفورما وغادي نشوف عندي شحال عندي من كولون في هاد لا زون دو ليست. دونك هنايا بعدا هنايا دونك غادي نمشي للفورما. دونك النومبر دو كولون عندي هنايا غير واحد. دونك غادي ندير له عندي انا 3 ديال لي كولون اللي بغيت نافيشيهم لو نون لو برينون اي لا فونكسيون ونافيشي حتى لي زونتيت كولون. دونك ندير لهادي وي ونكليكي على انغيستري ونجي لهنا وندير مود كرياسيون. دونك ها هما لو نون اي لو برينون اي لا فونكسيون. دونك هنا بقى لي غير واحد الاشكال واحد اخر اللي هو هاد لي 3 نون. دونك هاد لي 3 نون انا عارف بان كما وريتكم قبيله هاد لا سوسيتي هي اللي عندها ان سول كونتاكت. الا خرجنا من الفورمولير باغ اكزومبل ومشينا لاطابل كليون ديالنا دونك هاد لا سوسيتي هادي ماروك هي اللي فيها واحد و لا سوسيتي الثانيه فيها جوج. دونك هو مخرج ليا كاع لي كونتاكت كليون. دونك هنا شنو خصني ندير؟ خصني نفيلتري هاد لا روكيت اللي درت نفيلتريها. غادي نرجع لو مود كرياسيون ونحاول نفيلتري هاد لا روكيت اللي ديجا درت على هاد لا زون دو ليست باغ هذاك لو كليون اللي قلت لكم غادي نشوفوا علاش زدناه. دونك غادي نرجع للدوني وغنمشي لهنا الكونتوني وندخل لا روكيت ديالي. دونك كيفاش غادي نفيلتريها؟ خصني نفيلتريها باغ هاد النيميرو كليون. دونك اش غادي ندير هنايا؟ غادي نمشي لواحد لابارتي هنايا مهمه اللي هي جينيراتور ديال لي روكيت. دونك هاد الجينيراتور ديكسبرسيون ماشي ديال لي روكيت. دونك جينيراتور ديكسبرسيون غادي نجبد ديك لو شون اللي عندي هنا. انا نعاود نرجعوا للفورمولير. دونك غادي نرجعوا للفورمولير غنفيرمي هادي. انا بغيت هاد النيميرو د كليون هذا هو اللي يكون اسوسيي للنيميرو ديال الكليون اللي عندي في لا روكيت باش يعطيني لا ليست ديال هاد لو كليون. يعني دابا انا بحال غنخدم بالنيميرو د كليون لان لا رجعنا لي ريلاسيون اللي كنا درنا قلنا بان النيميرو د كليون هو لا ليزون اللي كاينه ما بين لا طابل دي كليون ولا طابل دي كونتاكت كليون. دونك غادي نرجع وغادي نحاول نفيلتري بهذا النيميرو دو كليون نفيلتري في لا روكيت اللي عندي هنايا في لا زون دو ليست. دونك غادي نرجع ليها ها هي هنا. دونك غادي ندخل ليها من هنا. دونك ها هي لا روكيت ديالي. دونك هنا غادي نمشي للجينيراتور ديكسبرسيون غادي نكليكي عليه وغادي نجي نقلب في لي فورمولير. دونك غندخل لا باز دوني ديالي غنجي للفورمولير غنجي لهاد تو لي فورمولير وغناخذ هاد الفورمولير جيستيون كليون. دونك غادي نجي نقلب على هاد النيميرو دو كليون. دونك ها هو كاين عندي هنايا غادي ندير عليه دوبل كليك دونك بحال هكا وغادي ندير ليه اوكي. دونك هنا رانا عطيت الكريتير ملي يجي يدير ليا هاد النيميرو د كليون يعطيني الكريتير اللي كاين في الفورمولير. دونك الفورمولير اللي داخل ليه انايا. دونك غادي نسجل هاد لا روكيت هادي وغنمشي للفورمولير ديالي ونعاود نيكزيكوتي. دونك غادي ندير انغيستري ونعاود نيكزيكوتي هاد الفورمولير ديالي. دونك غادي ندير مود افيشاج. دونك ها هو 6 ها هو كاين فيها اون سول بيرسون. دونك هنا ما تاكتواليزاش. دونك دزت للدوزيام وبقى ليا ديال الاول. دونك الا عاودت فيرميت دونك هنا كما قلت لكم هنايا واخا ندوزو ما بين لي دوني ما تلقاوش يعني لي شون هما هذوك. دونك باش نكملوا شنو غنديروا دابا غادي نمشيو وغادي نبقى لنا اون سول اوبيراسيون اللي هي لاكتواليزاسيون ديال هاد لا زون دو ليست اللي دايرين حنايا. وكيفاش غادي نديروا لها؟ غادي نمشيو للمود كرياسيون ديال الفورمولير نجيو لهنايا للفورمولير وغادي نشوفوا بروبريتي وغادي نشوفوا سور اكتيفاسيون. يعني ملي تاكتيفا الفورمولير خصو يدير لنا واحد نديرو واحد الماكرو. دونك غادي نمشيو للجينيراتور دو ماكرو نكليكيو على هاد لي 3 بوين نديرو اوكي
وغادي نقلبوا على اكtualiser. دونك اكtualiser بحال هكا. دونك نون ديال كونترول. دونك بالنسبه لنا كاين دو تيب ديال لاكtualisation. دونك غادي نخليو هاد اكtualiser هادي الاولى وهادي نحيدوها. دونك هاد اكtualiser هي اللي غنخليوها ونديروا لا انغيستري ونفيرميو. دونك غادي نحاولوا نتيستيو دابا الفورمولير ديالنا. دونك ها هو 6 عطانا واحد و 7 هو عطانا لي دو زونجسترمون. دونك هذا هو الفورمولير ديالنا. ودونك شكرا جزيلا على المتابعة وإلى اللقاء في الدرس المقبل إن شاء الله.